يا إله الوجود يا إله الوجود قد سئمت القيود كبلتني ذنوب ومللت الخطوب أنت واغسلن حوبتي أنت رب رحيم إنني يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون يا إله الوجود يا إله الوجود قد سئمت القيود كبلتني ذنوب ولو أن أهل القرى واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون يا إله الوجود يا إله سئمت القيود كبلتني ذنوب ومللت الخطوب أنت رب رحيم.